السلام عليكم. معكم حميد ايكونوميست. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نكملوا الشروحات ديال الماده ديال ليكونومي جينيرال. شفنا في الفيديو اللي فات الدرس ديال لو مارشي، شفنا الديفينيسيون ديالو، شفنا لي كومبوزون تاع المارشي، شفنا لي لوا، شفنا لي تيب وشفنا لي ريجيم. دونك هادشي اللي خصكم تعرفوا بالنسبه لو كور، بالنسبه ليكزارسيس ديال لو مارشي او بيان لي زيكزارسيس. دونك غنديرو في الفيديو الماشي ان شاء الله. دونك بالنسبه اليوم ان شاء الله غادي نحاول نكملوا في البروغرام. دونك غادي نديرو الدرس الثاني. دونك الدرس الثاني اللي مهم دونك فيه الكالكول بزاف اللي هما لي زاغريغا. يعني دونك فاش نسمع كلمه اغريغا دونك شنو هو بعدا ان اغريغا؟ باردون. دونك ان اغريغا سي ان انديس جلوبال، يعني واحد المؤشر عام. يعني فاش نقول انا مؤشر يعني كيجي في بالي انه كيقيس ليا شي حاجه، ياك؟ يعني هاد لي زاغريغا هما مؤشرات كيقيسوا ليا شي حاجه. دونك هما كاينين بزاف، حنا غادي نشوفهم ان شاء الله واحد بواحد. دونك قلنا ان اغريغا سي ان انديس جلوبال دونك كي ميزور لاكتيفيتي ايكونوميك. يعني هاد المؤشرات كيقيسوا ليا لاكتيفيتي ايكونوميك، كل واحد اشنو كيقيس حنا غنشوفوهم. غير فاش نقول ان انديس جلوبال يعني ماكرو ايكونوميك، يعني ان هاد المؤشرات ماكرو اقتصاديه. كيفاش ماكرو اقتصاديه؟ لحقاش كاينه ماكرو ايكونوميك يعني عامه، وكاينه ميكرو ايكونوميك يعني خاصه. دونك فاش نقول انا لي زاغريغا سو سون دي زانديس ماكرو ايكونوميك، يعني واحد المؤشرات ماكرو اقتصاديه، يعني كيقيسوا ليا شي حاجه او نيفو ناسيونال. بحالاش مثلا بحال لو بي اي بي. شنو هو لو بي اي بي؟ هو الناتج الداخلي الخام. دابا شنو هو الناتج الداخلي الخام؟ الا بغيت نعطيك الديفينيسيون ديالو سي ان انديس جلوبال ou bien c'est un agrégat global qui mesure اش شنو كيقيس ليا البي اي بي؟ كيقيس ليا لا كرواسونس ايكونوميك. يعني خصكم تعرفوا ان الناتج الداخلي الخام او بيان لو برودوي انتيريور بروت هو واحد المؤشر ماكرو اقتصادي، يعني ان اغريغا كيقيس ليا اشنو؟ لحقاش قلت لكم كله اشنو كيقيس؟ يعني كيقيس ليا لا كرواسونس ايكونوميك. من بعد ان شاء الله دونك غادي نشوفوا ان بالنسبه فاش كنبغيو نحسبوا لا كرواسونس ايكونوميك كنبغيو نحسبوا اون فونكسيون دو بي اي بي. داكشي قلنا ان البي اي بي سي ان انديس دو كرواسونس، يعني نفس الشيء بالنسبه للاخرين. دونك غنشوفوا ان شاء الله 14 اغريغا، كل واحد غنشوفوا واش كيعني، كيفاش كيتحسب، اشنو كيقيس. يعني كل اغريغا خصك تعرف كيفاش كيتحسب لا فورمول جينيرال ديالو و اشنو كيقيس ليا، ياك؟ دونك واشنو كيقيس لي واشنو كيعني. هادشي بالنسبه لي زاغريغا. دونك غنشوفهم ان شاء الله كاملين. يعني نتوما اللي تعقلوا دابا دونك il faut retenir ان بالنسبه لي زاغريغا سو سون دي زانديس جلوبال، هو واحد المؤشرات. دونك هنا بالنسبه دونك شنو هما هادو؟ دونك انا كنعرف ان لي 3 غروند فونكسيون دو ليتا، يعني ان الدوله او بيان كيتسموا لي زوبتيك. يعني تبقاو تسمعوا هاد كلمه اوبتيك في القسم. يعني شنو هما لي زوبتيك؟ سو سون دي فونكسيون، يعني لي 3 اوبتيك ولا كيتسموا لي 3 فونكسيون دو ليتا. يعني بالنسبه للدوله عندها 3 الوظائف. عندها لا برودكسيون كدير لينا لا برودكسيون دي بيان اي دي سيرفيس، كدير لينا لا ديستريبيسيون دي ريفوني، وعندها عاوتاني دونك الدوله عندها لي ديبونس ديالها. دونك هادو اش كيتسموا لي 3 اوبتيك. يعني في هذاك 14 اغريغا اللي غنشوفوا ان شاء الله في لو كور كل واحد وفين. يعني مثلا عندي انا 14 اغريغا، كاين اللي هنا كاين اللي هنا كاين اللي هنا، يعني كل واحد كيقيس ليا شي حاجه وكل واحد كيقيس لي شي حاجه في لوبتيك ديالو. يعني ان شاء الله غادي نشوفوا شنو هما لي زاغريغا ديال البرودكسيون، غنشوفوا شنو هما لي زاغريغا ديال الريفوني، وغنشوفوا لي زاغريغا ديال بحال هذوك 14 غنصنفوهم شي كاين هنا شي كاين هنا شي كله شنو كيقيس ليا. دونك هادشي بالنسبه لي زاغريغا. دونك قلنا بالنسبه لي زاغريغا شنو هما؟ سو سون دي زانديس جلوبال، كل واحد كيقيس ليا شي حاجه. قلنا ان انديس جلوبال يعني شي حاجه ماكرو ايكونوميك، لاكتيفيتي ايكونوميك يعني النشاط الاقتصادي. يعني عطيتكم مثال ديال البي اي بي، قلنا البي اي بي واحد المؤشر ماكرو اقتصادي كيقيس ليا لا كرواسونس. وقلنا بالنسبه لي 3 فونكسيون د ليطا كاينه برودكسيون ريفوني و ديبونس. قلنا بالنسبه للبرودكسيون غنشوفوا شنو هما لي زاغريغا ديال البرودكسيون، غنشوفوا شنو هما ديال الريفوني وشنو هما ديال ديبونس ان شاء الله. بالنسبه قلنا لي زوبتيك كاينين 3، غادي نبداو بلوبتيك ديال البرودكسيون. يعني لي زاغريغا ديال البرودكسيون كاينين جوج، كاين لو بي اي بي غنشوفوه وكاين لو بي ام بي. كاين الناتج الداخلي الخام وكاين الناتج الوطني الخام. دونك هذا كنقصد به لو برودوي ناسيونال بروت،
يعني الناتج غنشوفوا الفرق بين لو بي اي بي و لو بي ان بي. دونك حنا غنشوفوا دونك غنقولوا له هذا دونك لو بي ان بي هو لو برودوي ناسيونال بروت. يعني بالنسبه للبي اي بي والبي ان بي هادو سو دو انديس دو برودكسيون، يعني هادو مؤشرات كيقيسوا لي لا برودكسيون او بيان سو دي زاغريغا دو برودكسيون. عقلوا بالنسبه لي زاغريغا ديال برودكسيون كاين جوج، كاين لو بي اي بي ولو بي ان بي. بعدا قبل ما ندوزو هنا دونك شنو هي لا برودكسيون؟ هذا لا برودكسيون سي لا كرياسيون دي بيان اي دي سيرفيس. يعني تسمع برودكسيون كنقصد بها لا كرياسيون دي بيان اي دي سيرفيس. هادشي بالنسبه للديفينيسيون ديال لا برودكسيون. غادي نبداو بلو بي اي بي، يعني غنبداو باول اغريغا غادي تقراو هو لو بي اي بي. دونك الناتج الوطن الداخلي باردون خام، لو برودوي انتيريور بروت. دونك بالنسبه لو بي اي بي ها هي لا فورمول ديالو. دونك اش كيساوي؟ كيساوي لا سوم د فالور اجوتي بلوس لي زامبو موان لي سيبفونسيون. دونك حنا غنفهمو وغنديطايو هاد الفورمول. لا سوم هاد الرمز هذا كنقصد به لا سوم، يعني مجموع. حنا غنشوفو يعني هانتوما مجموع ديال لي فالور اجوتي. وبالنسبه لي فالور اجوتي شحال عندي من فالور اجوتي؟ كاينين 4. كاينه لا فالور اجوتي ديال لادمينستراسيون، لا فالور اجوتي ديال لي ميناج، لا فالور اجوتي ديال لي زونتربريز ولا فالور اجوتي ديال لي انستيتيسيون فينونسيير. يعني لاحظتوا معايا شنو هما هاد 4؟ هما دوك لي زاجون ايكونوميك اللي قرينا في المقرر ديال السيزيام عام. دونك انا بالنسبه اشكون كندير؟ كنجمع هادو ب4 كيعطيوني هذا، يعني لا سوم فالور اجوتي كنجمع لا فالور اجوتي ديال لي زاجون ايكونوميك ب4 كيعطيوني هذا، يعني ساهله. بالنسبه غادي تبقى ليا لا فالور اجوتي كيفاش كتحسب، يعني خصك تعرف ضروري كيفاش كتحسب لا فالور اجوتي. دونك بالنسبه بعدا شنو هي لا فالور اجوتي؟ هي القيمه مضافه. يعني الا بغيت نحسب انا القيمه المضافه ديال هذا الستيلو شنو كندير؟ كنشد تو سامبلومون الثمن بشحال بعتو، مثلا بعتو ب2 دراهم ومقيوم عليا بدرهم. دونك كنشد 2 دراهم كنقص من درهم كتعطيني لا فالور اجوتي، يعني تيغال لا برودكسيون موان لا كونسوماسيون انترميديير. شنو هي لا برودكسيون؟ قلنا لا برودكسيون الا بغينا نعطيو ديفينيسيون شنو هي بعدا لا فالور اجوتي؟ لا فالور اجوتي سي لا ريشيس créée. بالنسبه لا برودكسيون شنو هي؟ قلنا هي لا كرياسيون دي بيان اي دي سيرفيس. وشنو هي لا كونسوماسيون انترميديير؟ دونك سي لونسومبل دي شارج liées à la production. يعني فاش نقول لونسومبل دي شارج liées à la production يعني ساهله، اي حاجه خسرتها على هاد الستيلو كنحسبها عليه. يعني سي لونسومبل دي شارج liées à la production، يعني اي حاجه خسرتها على داك الستيلو كنحسبها عليه. بالنسبه لا برودكسيون كتسمى لا برودكسيون ولا كتسمى لو شيفر دافير. يعني شنو هو لو شيفر دافير؟ هو الثمن بشحال بعت هاد الماركور. يعني دونك بالنسبه لا فورمول ديال لا فالور اجوتي دونك كنظن واضحه جدا. دونك اش كتساوي لا فالور اجوتي؟ دونك هي لا برودكسيون. دونك قلنا لا فالور اجوتي سي لا برودكسيون ولا كونسوماسيون انترميديير، يعني الثمن بشحال بعتو كنقص ليه الثمن بشحال مقيوم عليا او بيان سكون ابيل لو كو، يعني الثمن بشحال مقيوم كيعطيك لا فالور اجوتي. وكنجمع لا فالور اجوتي ديال لي زاجون ايكونوميك ب4 كيعطيني هذا. يعني بالنسبه لا فالور اجوتي دونك كنظن هادي دونك واضحه. غادي ندوز نشرح عاوتاني لي زامبو. بالنسبه لي زامبو هما الضرائب. يعني بالنسبه لي زامبو كنعرف ان بالنسبه لي زامبو كاين دي زامبو ديريكت وكاين دي زامبو انديريكت. كاين ضرائب مباشره وكاين ضرائب غير مباشره. شنو هي ضرائب مباشره؟ كتجيني ورقه للشركه قال لها شحال قطعوا ليا، هذا كيتسمى امبو ديريكت. امبو انديريكت كيقطعوا لك الضريبه بلا ما تحس انت. بحال مثلا بحال بعدا شنو هو لي تيب دامبو؟ شحال عندي من انواع ديال الضرائب؟ كاين التفيع، كاين 3. كاين التفيع الضريبه على القيمه المضافه، كاين لياس الضريبه على الشركات، وكاين ليير لامبو سور ريفوني هو الضريبه على الدخل. يعني بالنسبه للانواع ديال لي زامبو كاين 3 في المغرب: تفيع، لياس، ليير. دونك بالنسبه للتفيع امبو انديريكت، يعني كنعرفوا ان بالنسبه للضريبه على القيمه المضافه داك سيت ان امبو انديريكت. بالنسبه للياس امبو ديريكت. شنو هو لياس؟ لامبو سور لي سوسيتي، الضريبه على الشركات. دونك هذاك حتى هو امبو ديريكت لحقاش في الشركه كتجيك الورقه. وكيبقى ليا ليير. دونك هنا ليير يعني الضريبه على الدخل. دونك حتى شي واحد ما تيكون عارف ديك الضريبه على الدخل، يعني مثلا انا كنتيري مثلا 6000 دونك ما كتجينيش مثلا
في الاخر ديال الشهر ها 6000 شحال تخلصت وها شحال قطعوا ليا، دونك كتجيني 6000 يعني كيقطعوا ليا بطريقه غير مباشره. يعني بالنسبه لي زامبو دونك كما قلت لكم خصكم تعرفوا ان كاين دي زامبو ديريكت ودي زامبو انديريكت. هادشي بالنسبه لي زامبو. كاين لي سيبفونسيون. شنو هما لي سيبفونسيون؟ هما المساعدات ولا كيتسماو لي زيد ولا كيتسموا لي دون الهبات. يعني هنا بالنسبه لهاد لي سيبفونسيون كيتعطاوكم في التمرين محسوبين. دونك غنشوفوا من بعد ان شاء الله ان بالنسبه لي سيبفونسيون كاين لي سيبفونسيون غوسو باردون، كاين واحد المساعدات انا كناخذهم، وكاين دي سيبفونسيون فيرسي يعني انا كنعطيهم. دونك حنا نتوما اللي تعقلوا عليه دابا ان بالنسبه لو بي اي بي اش كيساوي؟ كيساوي لا سوم دو فالور اجوتي بلوس لامبو موا سيبفونسيون. هادشي دونك غير شرحت به. دونك فاش غادي نسالي لكم ان شاء الله دونك لو بي ان بي وغنديروا لاغريغات الثالث اللي هو الار ان بي تي، غادي ندير لكم واحد لابليكاسيون في الاخر ديال التمرين باش تعرفوا كيفاش كيطبقوا هذا. يعني هذا بالنسبه دونك شفنا لو بي اي بي. دونك قلنا بنا شنو هو لو بي اي بي؟ دابا نعطيو الديفينيسيون ديالو. دونك سي ان اغريغا qui mesure la croissance. حقاش قلت لكم بالنسبه لي زاغير سو دي زانديس كل واحد شنو تيقيس. هذا مثال ديال بي اي بي. دونك هو واحد المؤشر يعني واحد لاغريغا دو برودكسيون كي ميزور لا كرواسونس ايكونوميك. من بعد ان شاء الله غادي نشوفوا هاد لا كرواسونس كيفاش كيتحسب، وغنلاحظوا ان بالنسبه للكالكول ديال لو طو دو كرواسونس كيتحسب اون فونكسيون دو بي اي بي. دونك غادي ندوز لاغريغا الثاني اللي هو لو بي ان بي. هاد لو بي ان بي شنو هو؟ هو التتمه ديال البي اي بي. دونك بالنسبه لو بي ان بي هو الناتج الوطني الخام. يعني فاش نقول انا الناتج الوطني الخام يعني شوفوا معايا الفورمول ديال لا فورمول ديال لو بي ان بي. اش كيساوي؟ كناخذ البي اي بي اللي حسبت في السؤال الاول. شوف بالنسبه لي زاغريغا يعني هما اونشاني. يعني الا خطاتي في السؤال الاول يعني الا خطاتي في الحساب ديال البي اي بي مشى بالتمرين. علاش؟ حيت البي اي بي الا خطات فيه غنخطا في البي ان بي وغنخطا في الثالث، يعني واحد تيكمل الاخرين. الا خطات في البي اي بي غادي يمشي ليا لانديس الاخر. يعني غير باش تكونوا واضحين علاش شرحت لكم البي اي بي دونك ديطاييتو مزيان لحقاش هو اللي مهم في الحساب ما خصكمش تخطئوا فيه. دونك انا بالنسبه للبي ان بي شنو كندير؟ كنشد هذا البي اي بي اللي خرج ليا هنايا كتخرج لي مثلا واحد 200000 ولا مونطون، كنزيد عليها شنو؟ فوالا كنزيد عليها لي شوفوا معايا هنا كنزيد عليها لي روفوني اكستيريور نيت. هاد لي روفوني اكستيريور نيت شنو هما لي روفوني اكستيريور غوسو. لاحظوا معايا موان لي روفوني اكستيريور فيرسي. ها هي الفورمول ديالو. يعني بالنسبه لهاد الروفوني دونك بالنسبه لهاد الروفوني هاد الروفوني اكستيريور نيت اش كيساوي؟ كناخذ لي روفوني اكستيريور غوسو موان لي روفوني اكستيريور فيرسي. يعني كندير هاد الشيء ناقص هاد الشيء كيعطيني هذا. شنو هما لي روفوني اكستيريور غوسو؟ نعطيكم مثال. جوج مغاربه عايشين في فرنسا وجوج فرنسيين عايشين في المغرب. يعني شوف معايا كيفاش غنحسب هاد الروفوني اكستيريور نيت. الا بغيت نحسبو شنو كندير؟ كنشد دوك لي روفوني اللي خداو دوك المغاربه اللي عايشين في برا، يعني كنشد لي روفوني اللي خداو دوك المغاربه اللي عايشين في برا وكنقص منهم دوك لي روفوني اللي خداو دوك الاجانب اللي كاينين في المغرب. واضحين؟ يعني الا بغيت نحسب لي روفوني اكستيريور نت كنشد دوك لي روفوني اللي خداو دوك المغاربه اللي عايشين في المغرب في برا كنجمعهم وكنقص منهم لي روفوني اللي حنا فيرسينا لهذوك الاجانب اللي كاينين في المغرب. واضحين؟ يعني نتوما في التمرين لاحظوا معايا الا بغيت نحسب البي ان بي يقدروا يعطيوك الروفوني اكستيريور نت محسوب. يعني الا عطاوني النت كنهزو كنزيد عليه البي اي بي كيعطيني البي ان بي. يقدروا في التمرين شنو يديروا؟ كيعطيوك الغوسي بوحدها والفيرسي بوحدها. يعني كيعطيوك هذا بوحدو وهذا بوحدو. انت ساهله غتحسب الفرق. كتشد هذوك الغوسي كتشد لي روفوني غوسي كتنقص منهم لي روفوني فيرسي كيعطيك لو بي ان بي. دونك كنظن بالنسبه لي زاغريغا ديال البرودكسيون واضحين. كاين جوج اللي هما البي اي بي والبي ان بي. دونك بالنسبه للبي اي بي كيساوي لا سوم فالور اش تي بلس امبو موان سيبفونسيون. وبالنسبه للبي ان بي كناخذ لو بي اي بي بلس لو ريفوني اكستيريور نت. ولي ريفوني اكستيريور نت كيساوي لي ريفوني اكستيريور غوسو موان لي ريفوني اكستيريور فيرسي. داكشي اللي
خداو دوك المغاربه اللي عايشين في برا، هانتوما غوسي، يعني داكشي اللي خداو دوك المغاربه اللي عايشين في برا، وكنقص منه داكشي اللي خداو هذوك الاجانب اللي عايشين في المغرب. دونك هادشي بالنسبه لي زاغريغا دو برودكسيون. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله دابا لي زاغريغا ديال الغوفوني. بالنسبه لي زاغريغا ديال الغوفوني دونك كاين واحد، دونك غنعاود. بالنسبه لي زاغريغا ديال البرودكسيون كاينين جوج، البي اي بي والبي ان بي. وبالنسبه لي زاغريغا ديال الغوفوني كاين واحد كيتسمى ار ان بي دي. دونك شنو هو الار ان بي دي؟ هو لو ريفوني ان كتعني ناسيونال بروت ديسپونيبل. يعني الار ان بي دي كنقصد به لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل. هاد لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل، دونك لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل كنحسبو بجوج طرق. دونك هاو نتوما لاحظوا معايا، كنحسبو بهاد الطريقه ولا كنحسبو بهاد الطريقه. يعني شنو تيخليني انا نحسب بهادي ولا بهادي؟ التمرين. يعني كنخدم على حساب التمرين، يعني نقدر في التمرين نحسبو بهادي ونقدر في التمرين نحسبو بهادي، يعني على حساب التمرين اللي غيتحط لك انت. يعني نبدا بالاولى. بالنسبه للار ان بي دي اللي غنحسبو بالبي اي بي، كنشد داك البي اي بي اللي خرج ليا في الاول وكنزيد عليه، شوفوا معايا مزيان، كنزيد عليه لي ريفوني اي. ركزوا معايا على هاد اي، هنا ريفوني اي ترانسفير اكستيريور نت. ردوا معايا البال، ريفوني اي ترانسفير اكستيريور نت، ياك؟ ولا بغا نحسبو بالطريقه الثانيه كناخذ ار ان بي دي، كنحسبو بالبي ان بي. يعني تناخذ داك البي ان بي اللي خرج ليا في الاول وشوفوا معايا كنزيد عليه غير لي ريفوني دو ترانسفير. لاحظوا معايا هنا ريفوني اي ترانسفير، هنا ريفوني دو ترانسفير. انا غنشرح لكم الفرق بين هذا وهذا. دونك بور لانفورماسيون، دونك راه كيخرج لك نفس الخارج. يعني في التمرين سواء حسبتي بهادي سواء حسبتي بهادي كيخرج لك نفس الخارج، غير هو على حساب التمرين باش غتخدم. يعني نقدر ما نخدمش في التمرين بهادي، نخدم بهادي. دونك نشرح لكم بعدا شنو هي هادي ريفوني اي. دونك انا غنشرحها هنايا. دونك شنو كندير؟ عندي لو ريفوني، خصكم اول حاجه تفرقوا بين هاد الجوج، تفرقوا بين ريفوني اكستيريور نت وتفرقوا بين ريفوني، لاحظوا معايا، دو ترانسفير نت. هاد ريفوني اكستيريور نت هو اللي شفنا قبيله فاش قلت لكم كناخذ لو ريفوني اكستيريور روسي موا لو ريفوني اكستيريور فيرسي. هانتوما لاحظوا معايا، كناخذ دوك لو ريفوني اللي خداو دوك المغاربه اللي عايشين في برا وكنقص منهم دوك لو ريفوني اللي خداو دوك الاجانب اللي عايشين في المغرب. هادي اش كتعطيني؟ كتعطيني الريفوني اكستيريور نت، راه هو اللي باش خدمت البي ان بي. راه ركزوا معايا مزيان. دابا شوفوا معايا هذا جديد، ريفوني دو ترانسفير نت. دابا شنو ريفوني دو ترانسفير نت؟ كناخذ لو ريفوني دو ترانسفير روسو موا لو ريفوني دو ترانسفير فيرسي. لاحظوا معايا هنا لا ترانسفير، يعني اش كيساوي الريفوني دو ترانسفير نت؟ كنشد دوك التحويلات ديال الفلوس اللي داروا دوك المغاربه اللي عايشين في برا. يعني هذوك المغاربه اللي عايشين في برا، هذوك التحويلات اللي تيحولوا للبلاد كيتسموا لو ريفوني اكستيريور، لو ريفوني ترانسفير روسو. يعني كنشد دوك التحويلات اللي داروا دوك المغاربه اللي عايشين في برا وكنقص منهم دوك التحويلات اللي داروا دوك الاجانب اللي عايشين في المغرب. يعني جوج اجانب عايشين في المغرب تيحولوا فلوس بلادهم هما، وجوج مغاربه عايشين في فرنسا كيحولوا الفلوس هنا، كيعطيني هذا. يعني غنعاود الفرق بيناتهم. بالنسبه لي ريفوني اكستيريور نت كنشد لي ريفوني اللي خداو دوك المغاربه اللي عايشين في برا وكنقص منهم لي ريفوني اللي حنا عطينا لدوك الاجانب اللي عايشين في المغرب. اما بالنسبه لي ريفوني دو ترانسفير نت كنشد دوك التحويلات، يعني لي ترانسفير دارجون، كنشد دوك لي ترانسفير اللي داروا دوك المغاربه لبلادنا وكنقص منهم دوك لي ترانسفير اللي داروا اجانب لبلادهم. يعني كنظن الفرق بيناتهم واضح. يعني شوفوا معايا الا جمعتهم اشنو كيعطيوني؟ كيعطيوني ريفوني اي ترانسفير اكستيريور نت. فهمتوا معايا؟ يعني الا جمعت ريفوني اكستيريور نت وجمعت مع ريفوني دو ترانسفير نت كيعطيوني هذا. يعني هاد ريفوني اي اشنو فيه؟ في ريفوني اكستيريور نت اللي شفنا في الاول وعاد تنزيد عليه ريفوني دو ترانسفير نت. فهمتوا معايا؟ يعني في التمرين باش كنحسب انا
الا بغا نحسب الار ان بي دي باش كنعرف راسي انا غنحسب بهذا ولا بهذا على حساب التمرين. الا عطاوني في التمرين غوفوني اي، يعني في المعطيات لقيتي معاطينك هاد غوفوني اي، يعني بحال جامعين لك ترونسفير و ليكستيريور بجوج كتخدم بالاولى. الا انت جيتي في التمرين ولقيتي مقسموهم لك عاطينك لي غوفوني اكستيريور نات بوحدهم وعاطينك لي غوفوني دو ترونسفير بوحدهم، يعني فاش كيقسموا لك كتخدم بهذا، يعني كتاخذ البي ان بي اللي حسبتي وكتزيد الغوفوني دو ترونسفير ماشي ليكستيريور ترونسفير. يعني هنا بالنسبه ار ان بي دي دونك كنظن واضح، يعني بالنسبه ار ان بي دي شنو هو واحد لاغريغا ديال الغوفوني. كيفاش كنحسبوه؟ دونك كنحسبوه بجوج طرق، يا اما كنشد البي اي بي وكنزيد عليه غوفوني اي ترونسفير اكستيريور نت، يعني شوف معايا ترونسفير و اكستيريور يعني بجوج، ولا كنحسبوا بالطريقه الثانيه ديال ان الار ان بي دي اش كيساوي، دونك كيساوي لو بي ان بي يعني هذاك اللي حسبت وكنزيد عليه غير لو غوفوني ترونسفير نت. قلت لكم بالنسبه للار ان بي دي ماشي انا اللي كنختار باش غادي نخدم واش هذه ولا هذه، دونك التمرين باش كنعرف قلت لكم الا عطاوني غوفوني اي يعني انا لقيتو هاد كلمه اي خدموا بهذا، ما لقيتوش ديك اي لقيتو الترونسفير بوحدهم نت والاكستيريور نت بوحدهم، دونك كتخدموا بهذا. يعني دونك شنو شفنا دابا؟ دونك بالنسبه لي زاغريغا شفنا لي زاغريغا ديال البرودكسيون قلنا كاين فيهم جوج، كاين البي اي بي والبي ان بي. قلنا بالنسبه لي زاغريغا ديال الغوفوني دونك قلنا كاين واحد اللي هو الار ان بي دي. دونك دابا ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد لابليكاسيون غادي نطبقوا فيها ان شاء الله هاد لي 3 اللي شفنا اللي هما البي اي بي والبي ان بي والار ان بي دي. دونك غنطبقوا فيهم ونشوفوا كيفاش كيتحسبوا باش نحاولوا نديروا ان شاء الله في موراهم فاش نساليو. دونك خصنا نديروا ضروري، دونك خصنا نديروا تمارين.